السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الرسم وتعليم الرسم مهم جدا تنسيق الألوان ودرجات الألوان. اللون الأخضر مثلا على سبيل المثال، الأخضر تلوين الأشجار، درجات كثيرة جدا من الأخضر. النهاردة هنشوف درجة رائعة وهادئة ومريحة جدا بتظهر بشكل رائع عندما تكتمل الصورة. شوفوا معايا الدرجات دي في رحلة النهاردة. والأخضر ده هيكون أخضر مائل للرصاصي. هو الأخضر لو شفت اللون لوحده ممكن ما يعجبكش، ولكن بعد نهاية العمل بهذه الدرجات هتعجبك وهتحس إن في لوحة مختلفة وألوان مختلفة. وكذلك كل الألوان، مش الأخضر لوحده، كذلك الألوان كلها اللي بتستخدمها في لوحتك وفي ملو مساحات العناصر اللي حددتها. البني درجات كثيرة جدا، الرصاصي، السماوي، البرتقالي، الأصفر، كل دي فيها درجات. كل هذه الألوان درجات كثيرة جدا ومختلفة، ولكن تنسيق الألوان ده مع بعضها بتبقى النتيجة مختلفة جدا. تعالوا نشوف لوحة النهاردة، هي ألوانها مختلفة شوية. أغلب الألوان اللي فيها العنصر الأخضر اللي هي الأشجار وطريق في أرض زراعية، كلها العنصر الأخضر هو الغالب هنا، ولكن وضعنا الأخضر بألوان مختلفة. تعالوا نشوفها ونشوف النتيجة بهذه الدرجات اللونية المختلفة. تلاحظ ان اللون الاخضر او درجات الاخضر المستخدمة كلها مائلة للرصاصي، اما الاخضر الصريح وضعناه بنسب بسيطة جدا كما نرى الان، وهيكون في النباتات يعني ظاهر بشكل كبير شوية في النباتات القريبة اللي هنرسمها في الآخر إن شاء الله. في الأشجار البعيدة نفس الدرجة، درجة الأخضر الرصاصي، ولكن هيكون فاتح شوية، باهت شوية في الأشجار البعيدة كما نرى الآن. وهنا المجرى المائي بياخد ألوانه، ألوان المياه بشكل سريع. طبعا ده هيكون باين من بين سيقان الأشجار والأوراق اللي هتوضع في الآخر في هذه الجزئية، ولكن يعني وضعنا له ألوانه المبدئية سريعا. شفت حتى اللون الأرضية إذا كان حرف أو جسر القناة المائية دي، اللون واخد اللون الرصاصي أيضا بدرجاته، ولكن رصاصي مائل للبني شوية. هذا الانسجام اللوني هيشكل في الآخر لوحة رائعة مريحة للعين وليها طعمها الخاص إن شاء الله. وتعالوا نشوف حتى طريق واخد للبنية شوية، اللون البني الفاتح، ولكن هنضع الطريق أجزاء مضيئة وأجزاء مظللة. الأول بندي اللون المبدئي للطريق بشكل عام دون أن نضع يعني ضوء صريح أو ظل صريح، وفي النهاية نضع ظلال الأشجار ده على الطريق بشكل سريع بضربات سريعة وبلون رصاصي أيضا، ولكن رصاصي مائل للبني كي يناسب الظل على الطريق. قلنا من قبل أن الظل بيناسب اللون المظلل عليه. بظلل على أخضر بيكون الظل من جنس اللون الأخضر، بظلل على
رصاصي بيكون الظل من جنس اللون الرصاصي، وهكذا. طبعا الطريق فردناه، وضعنا ألوان، والآن بنفرد الألوان بشكل سريع. المنظر اللي معانا كبير، وأنا استخدمت قطعة من القماش فردت بيها اللون مبدئيا، وبندي الجزء المضيء زودنا إضاءته وسبناه. طبعا لسه هندي ظلال على الطريق، ولكن خلوا الظلال دي بعد ما ندي سيقان الأشجار علشان أو لكي نضع الظلال في مكانها الصحيح. الطريق مرتفع من الوسط ومائل من الجانبين. الميول دي بنحصل عليها ازاي؟ كيف نحصل على هذه الميول وكأن جانب الطريق مائل في اليمين وفي الشمال؟ بمجرد ما نضع الظل كما نرى الظل، ظهر ذلك الميل، وهذا الميل هتكون فيه الأشجار اللي هنرسمها الآن. وبدأنا بالفعل رسم أقرب شجرة، وحتى جذوع الأشجار واخدة اللون الرصاصي أيضا، لتكون اللوحة كلها منسجمة الألوان. درجات الأخضر هنا كما قلنا مختلفة، واللون الأخضر هو سيد اللوحة وبطل المنظر، ولكنه أخضر بدرجات مختلفة. وكذلك كل العناصر الموجودة من طريق وسيقان كلها واخدة اللون الرصاصي بدرجاته، منها ما هو رصاصي فيه الأخضر، ورصاصي فيه البني، وهكذا. ولكن هناك لون داكن ولون فاتح، اللي هو مسألة الضوء والظل. لاحظ أن الألوان البعيدة ألوانها باهتة، لتكون هناك مصداقية في درجات الألوان في البعد. وحتى الآن لم نضع تفاصيل الأوراق. تفاصيل الأوراق هتوضع بشكل رائع في النهاية، وخاصة التفاصيل اللي هي فيها الضوء الأوفر، الضوء العالي، حتى يحدث التباين الرائع. والآن شوف معايا وأنا بدي الضوء العالي شوية بالنسبة للشجرة القريبة جدا. هكذا ننشئ أغصانها بلون مضيء شوية، ولكن تلاحظ إن هو في درجات الرصاصي الأخضر، الرصاصي اللي فيه الأخضر، ولكن درجة فاتحة أكتر بندي بيها التباين بالنسبة للأوراق. ولاحظ معايا الآن ونحن نضع اللون البني الغامق شوية في سيقان الأشجار من أعلى، حيث أنها مظللة، وقعت تحت ظل الأشجار فكانت مظللة نسبيا. أما الشجرة من تحت واخدة الضوء زي ما هي، ولسه هندي ليها أضواء أكتر بالنسبة للجذوع السفلية. ونفس الكلام في الأشجار في الناحية اليمين، هتاخد نفس الظلال التي نضعها الآن.
وهنا نضع الظلال أيضا، ولكن كل الظلال كما تشاهد وتلاحظ من ناحية الشمال، حيث أن الإضاءة إيه؟ الإضاءة ومصدر الإضاءة من اليمين. ونلاحظ أيضا ونحن نضع الظلال، نضع الظلال بلون متذبذب، ضربات رأسية، مش لون ثابت، ولكن يعني ضربات رأسية متقطعة تبين تفاصيل الجذوع ولحاء الأشجار اللي هو بيكون بالشكل ده يعني. طبعا بننتهي من الجذوع الصغيرة والفروع الصغيرة، لأن المرحلة القادمة ستكون يعني إيه، رسم الأوراق نفسها بالإضاءة، فبننتهي من الجذوع تماما، لأن الأوراق هتيجي على الجذوع دي بعد كده. ويلا تعالوا ناخد بالنا من الجزئية دي، جزئية مهمة. أنا الآن بضع الإضاءة المتخللة من بين سيقان الأشجار، وحالا إن شاء الله نضع ظلال هذه السيقان. طبعا كما قلنا بدأت أدي الظلال هكذا، لسه زود الظلال، ولكن بحدد مكان الظل خلف كل جذع من هذه الجذوع. مصدر الإضاءة من اليمين، فالتظليل كان إيه على الشمال، تظليل السيقان، وبعد كده ظل الأوراق نفسها كان بالشكل ده بهذه السرعة، فظهرت بشكل رائع. ولكن نلاحظ أننا وضعنا الظل من جنس لون الطريق اللي هو الرصاصي المائل للبني. ومعي الآن تأمل كيف أضع الأغصان وأوراق الأشجار. طبعا الشجرة القريبة هيكون فيها الإضاءة أعلى شوية، والأشجار من بعدها هتظل مظللة لأنها وقعت في الظل، وده بيحدث تباين رائع. تابع معايا ولاحظ. في الحقيقة هذا النوع من الأشجار، شجر الكزورين، بتكون أوراقه يعني كما لو أن عليها التراب، بهذه الدرجات اللونية، اللون الرصاصي الباهت ده، وأوراقها بتكون بهذا الشكل، وواخد طبعا للون الأخضر. صفين رائعين من أشجار الكزورين على حافتي الطريق الرائع وسط الأراضي الزراعية والهدوء والراحة. مثل هذه المناظر لا شك أنها تجلب طاقة إيجابية، وتذكر بهذه الأجواء المريحة. في بعض الأماكن نضع التفاصيل وإضاءة الأوراق باللون السماوي، وخاصة في الأشجار من ناحية الشمال،
حيث أنها في الظل. أنشأنا الأغصان مسبقا، ونأتي على أطراف كل غصن أنشأناه ونضرب بضربات الإضاءة، اللون الفاتح، لون سماوي، فيه الرصاصي، فيه الأخضر الخفيف، ونضع بعد ما زودنا اللون بالأبيض يعني أصبح مضيء، بنأخذ أطراف الأوراق فقط، أطراف الأوراق، فيحدث هذا التباين كأنها أغصان بعضها فوق بعض. وهنا الإضاءة أعلى نسبيا. وتعالوا نشوف النباتات اللي تحت اللي في الظل وكيفية وضع الأوراق من قريب. تأمل معي باللون الأخضر الفاتح، قد وضعنا اللون الزيتي مسبقا، والآن الأطراف بالأخضر الفاتح بتظهر هذه الأوراق بهذا الشكل الرائع. وتنتهي رحلتنا سريعا. دعواتي في الختام للجميع بالتوفيق والنجاح والسعادة في الدنيا والآخرة، وبفكركم بالإعجاب في النهاية كي نستمر وينتشر الخير على أيديكم. بارك الله فيكم، وعلى أمل لقاء بكم ومنظر جديد وأجواء جديدة ومعلومات جديدة في عالم الرسم. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.